اهلا بيكم معانا مشاهدينا حلقه جديده من برنامج الجيش الابيض. يعني كل ما هو جديد بنتابعه مع حضراتكم بخصوص فيروس كورونا. على مدار كل الحلقات الخاصه بينا احنا كنا بنتكلم ان بنحاول اننا نلاقي طبعا علاج لكورونا، وبنتكلم على اللقاحات وبنتكلم على التطعيم، وان خلاص الفيروس قعد سنتين وبنحاول بقى ان احنا نتخلص من الفيروس ومستنيين انتهاء الفيروس. وفعلا في الحقيقه تراجع كان في معدلات الاصابه، وفي دول بدات زي السعوديه والكويت يكون عندهم معدلات الاصابه قليله جدا. الكويت بدأت تحتفل بزيرو وفيات، مش إصابة سوري، وفيات. يعني العالم كله امبارح صحي على خبر اوميكرون، الفيروس او المتحور الجديد. وهو يعني للأسف الناس كلها اتفاجئت بان في فيروس اشد خطورة. ايه اللي بيتقال عنه؟ لسه لغايه النهارده اللحظه اللي احنا بنتكلم فيها دي الفيروس تحت الدراسات والابحاث. بيقال انه هو شديد الخطوره واشد من دلتا، وفي اخبار تانية بتتقال انه لا بالعكس هو شديد الانتشار ولكن مش شديد الخطوره، وانه ممكن يجي للاشخاص يعني نقدر نقول مضاعفات اقل او اعراض اقل وابسط من المتحور اللي قبليه. طبعا احنا كل ده لسه ما نقدرش نقول اي كلام يعني اكيد على الفيروس او المتحور الجديد اوميكرون، ولكن خلينا برضو احنا كل يوم بنتابع مع حضراتكم كل جديد. شايفين طبعا التخوف من انتشار الفيروس ايا كان، احنا لسه ما نعرفش عنه اي حاجه، وشفنا دول كتيره قامت بالغلق، وفي دول يعني اتخذت حاله طوارئ، وفي قلق شديد جدا انه يكون هو اشد خطوره. خلونا برضو نتابع مع حضراتكم بقى الاوضاع العامه بالنسبه للوضع العام. طبعا احنا شايفين دول كتيرة جدا فيها معدلات إصابة بشكل مرعب، برغم ان في دول معدلات الوفيات فيها قلت والإصابات قلت، ولكن احنا شايفين بلد زي ألمانيا، فرنسا، روسيا، احنا شايفين في معدلات إصابة فوق بتوصل لفوق ال60,000 والفوق ال70,000 وفوق ال30,000، يعني أرقام تخض الحقيقة. فاحنا مش عارفين احنا داخلين الفترة اللي جاية على ايه، وربنا يستر. مش هيتبقى لينا غير اننا نتكلم عن الوقاية، ودول كتيرة بتنصح كمان الى جانب التطعيمات والجرعات المعززة بينصحوا الناس ان هم يلتزموا البيوت، يعني محدش ينزل غير للضرورة القصوى من التخوف من الوضع الفترة اللي جاية. وفي برضو شركات قامت بقى بتصنيع، يعني شركة زي موديرنا بتتكلم على جرعة معززة خاصة بالأوميكرون. يعني هو ده برضو يخلينا ناخد بالنا ان الشركات بتتكلم في ناحية ان يبقى في تنافس ما بينهم، ولسه احنا ما اكتشفناش او ما عرفناش ايه بالظبط هو الأوميكرون. بيبدأوا من دلوقتي يعملوا جرعات خاصة بيه. فالفيروس كل اللي نقدر نتكلم عنه ان هو سريع الانتشار وعامل قلق عالمي كبير جدا، لانه في 50 طفره في الفيروس الجديد، 50 طفره، وزياده يعني بيعمل زياده سريعه في الانتشار في الجسم، وكمان انتشار بقى بالنسبه للعدوى. طيب خلينا نبدأ بالأخبار زي ما اتعودنا مع حضراتكم. برضو بنكمل معاكم الأخبار. في خبر من الديلي ميل البريطانية بتتكلم عن العلماء بيكتشفوا أو بيخترعوا ساعة ذكية جديدة لقياس جهاز المناعة في الجسم، وبتحلل الساعة دي نسبة البروتينات في الدم، وبتخلي الواحد يقدر يتنبأ بالمشاكل اللي ممكن تكون موجودة في جسمه، ودي برضو من الحاجات اللي تعتبر إيجابية. عندنا اخبار ودراسات كتيره هنتكلم فيها برضو مع حضراتكم
من خلال حلقتنا ومن خلال ضيفتنا اللي هتكون معانا عبر الاتصال. هيكون معانا دكتورة أسماء يوسف، الأمين العام لأطباء البحر الأحمر. أهلا بحضرتك يا دكتورة أسماء. اهلا بحضرتك. ويعني خلينا كده طبعا في البدايه، بما اننا يعني بنشهد كل ما هو جديد وكل تطور بخصوص فيروس كورونا، خلينا نتكلم على القلق والرعب اللي الواحد صحي عليه امبارح بخصوص اوميكرون. ان شاء الله مفيش قلق ولا رعب، احنا يعني مصر بعيد ان شاء الله عن كل خطر. احنا حاليا سعداء وبنحاول نقدم يعني فكره للعالم كله عن مصر، والاجواء حاليا عندنا الحمد لله مستقره، مفيش اي متحور كورونا ظهر الحمد لله دلوقتي في مصر. احنا سعداء بصورتنا اللي راحت العالم كله، وتشريف سياده الرئيس وزوجته الكريمه الاقصر وقبلهم اسوان، واهتمام سياده الرئيس عبد الفتاح السيسي بالمراه والطفل المصري. الطفل المصري اهتمام بيه وهو يعني جنين داخل رحم الام. يعني سياده الرئيس بيوفر له الحمايه، المبادره الاخيره ل 1000 يوم صحه للاطفال حديثي الولاده، علشان يعني الاهتمام بالطفل المصري العبقري بيبتدي من اول يوم الولاده. الحقيقه القياده السياسيه يعني تحت اشراف سياده الرئيس والمسؤولين الحمد لله الفتره الاخيره بتهتم بالقطاع الطبي كله، من اول حديث التخرج لحد يعني كل الاستشاريين في جميع المجالات. والحقيقه الاهتمام بالمراه والطفل شهد يعني تطور وزياده وترحيب اعلامي الفتره اللي فاتت. الحقيقه احنا بنشكر سياده الرئيس، نشكر القائمين على كل المجهودات السابقه والحاليه، احنا معاهم ان شاء الله دايما. بالنسبه لموضوع الكورونا، الحقيقه احنا في البحر الاحمر اهتمامنا طبعا يعني بمواجهه الكورونا، لان احنا طبعا يعني باب مفتوح لجميع الجنسيات. المطارات في البحر الاحمر كلها بتستقبل حاليا السائحين من جميع الجنسيات، وعلى اعلى درجات الحمايه. بنقدم التحاليل والفحوصات اللازمه، وان شاء الله باذن الله اي معلومات جديده تدرب يعني لنا هنقدمها ليكم، لكن لحد دلوقتي مفيش اي حاجه جديده. والحمد لله الاشغال في الغردقه والبحر الاحمر كله تقريبا يعني داخلين على 100%. مجهودات سياده الرئيس لزياده وتطوير القطاع الطبي والعلاقه بين الطب والسياحه، زي السائح اللي هيجي لنا يبقى عنده احساس بالامان يعني ان شاء الله باذن الله على نفسه. وكمان ان مصر بتتميز بالسياحه العلاجيه يعني. طبعا السياحه العلاجيه في البحر الاحمر كله باذن الله يعني تلاقي رواج كبير الفتره اللي جايه في ظل التطوير الطبي والمنشآت الجديده والخدمات اللي بتقدمها الوزاره تحت اشراف سياده الرئيس، والاهتمام بالقطاع الطبي وتطويره، ويعني زياده عدد الاطباء المكلفين في البحر الاحمر. ان شاء الله باذن الله يعني اللي جاي يبقى احسن، وان شاء الله باذن الله في البحر الاحمر اعداد الكورونا قليله جدا وان شاء الله في مصر كلها. تمام. بالنسبه للتطعيمات واللقاحات في البحر الاحمر عندكم يا دكتوره، وبالنسبه برضو يعني كان في حملات برضو اكيد زي ما حضرتك قلتي من شويه، كان في اهتمام كبير جدا من يعني ان يكون في مساحات لكل الموجودين، لان طبعا البحر الاحمر بتستقبل من كل البلاد. بالنسبه بقى للتطعيمات واللقاحات والتسجيلات، نقدر نقول برضو ان في اعداد كبيره مقبلين، واحنا عارفين ان كل الجنسيات تقدر ان هي تتلقى التطعيمات. بالنسبه للتطعيمات للمصريين للفريق الطبي كله، في خلال الايام مجرد ما بتسجل على الانترنت اسم حضرتك كطبيب او كمقدم خدمه طبيه كممرض او مسعف او ايا كان، خلال يوم او 2 بيتم الرد عليها. المكاتب مفتوحه تقريبا طول الوقت، في مكاتب منتشره في الغردقه كلها، من الغردقه كلها اكثر من مكتب. الحقيقه الموضوع ده المديريه هنا مغطياه تغطيه شامله ووافيه، وعامله يعني طوارئ، تليفونات طوارئ لو اي حد عنده تاخير او عنده شكوى. الحقيقه مجهودات المديريه هنا يعني مستمره ودايما في تجديد، دايما في تطور، وكل يعني اسبوع يفتحوا مكتب جديد. حتى الخدمات بتاعت التطعيمات موجوده في الشوارع بالعربيات اللي هي تبع وزاره الصحه،
موجوده في كل مكان، ما بقاش حد يقدر يقول انا حاولت اخد تطعيم ما عرفتش ابدا. طبعا كل ده موجود بقى في سرعه طول الوقت. طبعا جدا جدا. يعني خلال ساعه ساعتين تاخدي التطعيم بتاعك وتاخدي جدولك وتاخدي الشهاده بتاعتك وكل حاجه وتبقي عارفه مواعيد الجرعات الثانيه، مش اي مشكله خالص. والتعامل حتى مع يعني الشخص اللي هو موجود على طول، مفيش اي حاجه بيننا وبين يعني المواطن المصري ابدا ابدا. طيب بالنسبه للالتزام بقى المواطنين نفسهم بالاجراءات بعدم التزاحم، يعني احنا شايفين بنشوف المشاهد في العالم كله، الواحد يعني بيشوف الناس، يمكن الشعوب برغم الاخبار احنا بنسمع كل يوم عن معدلات اصابه كتيره، ولكن ممكن ما نلاقيش فيه التزام من الشعوب نفسها. فبالنسبه للالتزام بقى بالاجراءات ووعي الناس والاهتمام بده، احنا عارفين ان الدوله طبعا قايمه بمجهودات وكل يوم بيكون في مخالفات لغير الملتزمين، خصوصا المنشآت والاماكن المحلات اللي فيها تزاحم او عدم التزام بالاجراءات الاحترازيه. الحقيقه احنا الحمد لله متوفر عندنا جميع سبل الوقايه، ما فيش فيها نقص ابدا. كل المحافظه من اولها لاخرها موجود فيها جميع الادوات اللي بتساعدنا على الحمايه بيننا وبين السائح. احنا ملتزمين تقريبا ان في مرور دوري على كل الخدمات اللي بنقدمها. اي تعامل بين المصري وبين الاجنبي عليه كنترول من سواء من اداره الفندق او من اداره المستشفى او اداره العيادات او كده. كل الحاجات دي يعني احنا عندنا مرور دوري تقريبا ما كانش اقول يومي على كل الخدمات. يعني طبعا احنا واجهه مصر، احنا يعني مش بنقدم، احنا بنقدم الصوره دي وبنحاول نلتزم علشان الصوره دي. يعني السائح الاجنبي ده هيفيدني النهارده وبكره. يعني احنا عايزين الحمد لله الاتحاد فتحت والسائح من جميع الجنسيات عندنا. احنا مش عايزين حد، يعني احنا اللي يعني مقصر مش هيقصر في حق نفسه بس، هيقصر في حق نفسه في حق مصر. الحمد لله لحد دلوقتي الدنيا ماشيه كويس جدا. احنا بنحاول نخدم السائح الاجنبي ونحسسه بالامان. اجراءات الوقايه كلها موجوده، من جوانتيات، من ماسكات، من كحول، من التباعد، المسافه بيننا وبين السائح. احنا على قد ما نقدر بنحاول نحميه. صحيح، يعني خصوصا برضو في البحر الاحمر، لان احنا عارفين زي ما بنتكلم يعني من كل البلدان العالم بيكون في يعني ناس موجوده، فمهم جدا الالتزام بالاجراءات. ويعني زي ما قلت لحضرتك الحمد لله الغردقه كبيره وفنادق فيها على اعلى مستوى ومساحات كبيره ورمايز وشواطئ كبيره، فيعني الى حد ما موضوع التزاحم ده قليل شويه. تمام. طيب خليني برضو انا حابه جدا بما ان حضرتك موجوده معانا اسال حضرتك في مجال كمان تخصصك، وهو بالنسبه للاوضاع، بالنسبه يعني لما بنتكلم على المراه وكورونا او الحوامل وكورونا، وهل صح ان هي تاخد اللقاح وبعدين نسمع انه ما فيش منه خطوره، وبعدين في برضو تخوف عند بعض الناس ويقولوا لا طب الجنين هيتاثر او الرضيع ممكن كمان يتاثر؟ الحقيقه لقاح الكورونا امن تماما، واحنا الكلام ده بنقوله لكل السيدات اللي انا بتعامل معاهم وبنقوله على القطاع الطبي بالكامل. لقاح الكورونا بيحميك، مش بس انت بيحميك، وبيحمي اسرتك اللي موجوده حواليك. ان كان يعني احنا برضو بننصح بالتباعد بين كل طفل والتاني، ده للمصلحه العامه مش علشان الكورونا بس. لكن الحقيقه انا اي ام بشوفها عندها طفلين بتفكر في الثالث، الكلام ده كله احنا بننصحها انها يعني تبعد شويه او تبعد المده، مش علشان الكورونا بس، لكن لمصلحتها هي الشخصيه، لحمايتها، لتحسين صحتها. لو عندها امراض مثلا بسيطه او حاجات بسيطه نعالجها، نقص كالسيوم، نقص حديد، نهتم بالصحه العامه، نقلل وزنها. كل الحاجات دي هتوصلنا لطفل سليم معافى مولود في الشهر التاسع. مش هيكلف الدوله امكانيات ومتابعه، ومش ما يبقاش طفل مستسر. الحقيقه دي المبادره الاخر مبادره خالص اللي هي كانت اخر مبادره رئاسيه. الحقيقه احنا بنسعى جاهدين ان احنا نعملها، وطبعا كل ده في الاول وفي الاخر بنطمن الام ان الكورونا ان شاء الله باذن الله ما فيش منها اي مشاكل. التطعيم ممكن الحوامل ياخدوه عادي، والامهات اللي بيرضعوا بياخدوه عادي. بالعكس، انت لما بتاخدي التطعيم بتحمي اسرتك اللي موجوده معاكي، بتحمي زوجك، بتحمي اولادك التانيين، بتحمي باباكي، بتحمي مامتك، بتحمي اي حد من كبار السن حواليكي. طبعا ده احسن. بالنسبه للمراه العامله، ودي يعني جزء كبير من المجتمع الان، زي ما يعني كلنا يعني اغلبنا في عندنا اسر، الاسر كلها دلوقتي بقى فيها مراه عامله واثنين. الحقيقه لكل اخت وكل سيده مصريه بتعملين تحت رعايه سياده الرئيس بنفسه
موفر لها تطعيمات واللقاحات للكورونا. المستشفيات دلوقتي بقى فيها اغلى يعني واحسن خدمه طبيه، واغنى فريق طبي يعني بيقدم لك الخدمه. المستشفيات دلوقتي بقى عندها كل الامكانيات لعلاج مريض الكورونا، وان شاء الله ان شاء الله باذن الله مع التطعيمات وتوفرها باذن الله ما يبقاش فيه مرضى نهائي. يعني برضو حضرتك اثرتي نقطه مهمه جدا، وهو الاهتمام بصحه المراه، واحنا بنتكلم على مبادرات رئاسيه يمكن يعني قبل كمان كورونا وعلى مدى سنوات، والاهتمام بصحه المراه والمبادرات والحملات اللي بتتم. انا هتكلم مع حضرتك في النقطه دي برضو اكتر يا دكتوره اسماء، بس اسمح لنا هنروح لفاصل سريع ونرجع مره ثانيه. مشاهدينا خليكم معانا. رجعنا لكم مشاهدينا ولسه بنكمل مع حضراتكم. كنا بنتكلم طبعا عن تطورات المشهد بخصوص فيروس كورونا، وكنا بنتكلم على المبادرات اللي بتتم في مصر وبتهتم بصحة المرأة. كمان يعني خليني اتكلم، يعني طبعا احنا بنرحب بدكتورة اسماء معانا مرة تانية. دكتورة اسماء يوسف، الامين العام لاطباء البحر الاحمر. ازي حضرتك؟ اهلا بحضرتك مره ثانيه يا دكتوره اسماء. وخلينا برضو يعني بنتابع مع حضرتك واحنا بنتكلم على فيروس كورونا والصحه الانجابيه كمان بالنسبه للمراه. في تخوفات كتيره، سيدات بيقولوا لسه بيفكروا في الحمل، بيقولوا لا احنا بنخاف ناخده، وبيسمعوا بقى اخبار كتيره او شائعات او حاجات كتيره بتقال عنه. وفي بيقولوا ان لا احنا يعني احنا بنتكلم في قبل الحمل، وبنتكلم برضو في فترة الحمل، وبعد كده بنتكلم بقى بعد الولادة وتأثير على الجنين او الرضيع بقى كمان، السيدات اللي هيرضعوا بعد الولادة. فهل في لقاحات مخصصة تناسب، او يعني نقدر نقول ان هي تناسب الحوامل او اللي هيقبلوا حتى على الحمل في فتره مقبله؟ بالنسبه للاقبال على الحمل، يعني لو انت النهارده لسه متزوجه حديثا خلال شهر خلال سنين فكرت تحملي، طبعا تاخدي اللقاح من قبل الحمل احسن بكثير. تمام، ان انا اجل الحمل فتره 6 شهور مثلا، اخد اللقاح الجرعه الاولى اذا كان اي نوع من اللقاحات، اذا كان الجرعه الواحده او الجرعات المتتاليه. الحقيقه احنا بننصح ان انت ما تفكريش تخرجي الشارع قبل ما تاخدي اللقاح. طبعا لو في فرصه، تمام، طبعا في فرص زي ما قلنا متوفره في جميع يعني انحاء الجمهوريه، يعني متوفره وبسهوله ومفيش فيها اي صعوبه نهائي. الجهات المعنيه متواصله مع جميع فئات الشعب من اقل حد لاصغر حد، احنا كلنا ممكن ناخد اللقاح ومتوفر وكلنا خدناه بالفعل. الحقيقه زي ما قلت انت بتحمي نفسك وبتحمي طفلك اللي جاي، بتحمي زوجك وبتحمي اسرتك المستقبليه. الحقيقه احنا اللي عايزين نتكلم فيه كمان قبل ده كله، نحاول نقلل القضاء على سن الزواج المبكر. الحقيقه في حاجات كتير قوي الفتره اللي فاتت كنا بنتكلم فيها ولازم نتكلم فيها ونفضل نتكلم فيها طول الوقت. كل العادات والتقاليد المغلوطه بموضوع الجواز صح قبل الزواج ده مهم جدا جدا جدا. زي ما هنفحص نعمل تحليل بسيط قوي قوي، الحديد، الكالسيوم، الصحه العامه، الغده الدرقيه، اهتمام بصحه المراه قبل ما تحمل، اهتمام بصحه الفتاه المصريه هي بناء ودعامه الاسره المصريه. كل فتاه مصريه ارجوها تهتم بصحتها. الفتاه المصريه هي مصر، حتى لما بنحب نصور مصر في التلفزيون في تمثال نهضه مصر سيده مصريه. الحقيقه السيده المصريه والفتاه المصريه والبنت المصريه هي البذره الاساسيه اللي السيد الرئيس بيهتم بيها، واحنا كلنا بنهتم بيها علشان هي دي بدايه يعني البذره للاسره المصريه. وزي ما حضرتك بتقولي دورها كان لا يقل اهميه كمان كطبيبه مع بقيه طاقم الاطباء من الرجال، كانت متواجده وبرضو شفتات مستمره بالشهور، وكانت دور برضو الطبيبات مع باقي الاطباء كان دور كبير جدا ومشهود ليه. يعني الحقيقه الجيش الابيض من اول التمريض، من اول العاملين، اول الفنيين، مقدمي الخدمه الطبيه، من اول العامل اللي واقف على باب المستشفى لحد يعني اعلى منصب في المستشفى، الجميع مدرب على الاستقبال والتعامل مع جميع الحالات. وتم التدريب خلال الفتره السابقه على استخدام الوقايات، على كل
الخدمات اللي بيحتاجها المريض، اللي بيحتاجها حتى الزائر، مش لازم يبقى مريض، الزائر الاستعلام حتى عن التطعيم، عن المخاوف. عايزين نقول لكل مصر فرصه ان انا معاكم، مفيش اي مخاوف من اي نوع من التطعيم من الكورونا، مفيش اي مشكله لو خدتيه وانت بتفكري في حمل او بتخططي في حمل او حامل بالفعل او بعد الولاده او فتره الرضاعه، كل ده حمايه ليكي، مفيش اي مخاطر على الجنين لحد الان. التطعيم بانواعه كلها. انا سمعت العكس يا دكتوره اسماء، يعني كان في ابحاث تم نشرها ان بالعكس هيكون مفيد لمناعه الطفل، فهل المعلومه دي اكيده ولا؟ الحقيقه كل التطعيمات اللي بتاخدها الام اثناء الحمل بتفيد الطفل طبعا جدا، وبتحميه من اي عدوى بعد الولاده مباشره، وبتحسن مناعته، وكل ده في ظل يعني تطوير وتقديم احسن حاجه لابني. يعني انا احمي ابني من كل الحاجات اللي ممكن تحصل. مبادره احمي ابنك اللي موجوده حاليا واللي احنا بنسعى ليها حاليا، احمي ابنك او ابني البدري، كل المبادرات دي لحمايه الطفل المصري وللحصول على يعني اعلى كفاءه واعلى تفكير واعلى تطوير للطفل المصري. احنا مهتمين بالطفل من وهو جنين في بطن امه، من قبل حتى الجواز، من قبل الجواز، فحص قبل الزواج، ده حاجه مهمه جدا جدا. تاخير سن الزواج، مش عايزين البنت تتجوز وهي سن صغير ما تعرفش تعتني بنفسها ولا بطفلها ولا باسرتها. بنحث المصريات على الدراسه، يعني اقل حاجه ان البنت تبقى متعلمه حتى 12 سنه، مستواها الفكري وعن درجه الوعي عندها نحسنها، ده هينعكس عليها وعلى صحتها وطفلها وعلى اسرتها طبعا بالتاكيد. طبعا. الاعراض اللي ممكن يعني تحصل للام الحامل او اللي هتقبل على او في مرحله الحمل لو اخذت لقاح، يعني احنا اتفقنا ان الموضوع مش زي ما الناس كانت متخيله او فاكره، ينفع الام الحامل تاخد اللقاح، وحضرتك بتقولي الافضل انها قبل حتى الحمل. هيحصل برضو اي اعراض او مضاعفات ولا هي عاده بتعدي الامور من غير اي مضاعفات؟ قليل جدا جدا من الحالات مثلا ممكن عندها تكسير في الجسم، شعور كانه دور برد خفيف، وده موجود حتى في تطعيم الانفلونزا. تطعيم الانفلونزا العادي خالص ممكن لما تاخدي التطعيم تبقي تعبانه يوم او اتنين، مجهده، حاسه بألم في العضلات، وده شعور طبيعي، لان ده اي تطعيم بيحث المناعه في الجسم انها تحاربه علشان تطلع اجسام مضاده. فاي تطعيم بتاخديه، اي تطعيم مش الكورونا بس، اي تطعيم بتاخديه بيحث الجسم والمناعه على انها تنتج اجسام مضاده، فده طبيعي. نقدر نقول الكلام ده نقدر نطبقه يا دكتوره اسماء على الرضاعه، يعني كمان الام تقدر ان هي ترضع، ما فيش احنا بننصح الام اللي بترضع لو ما خدتش التطعيم تاخده باسرع فرصه في اول يعني الايام. طبعا ده حمايه ليها، لان هي طبعا على احساس مباشر بالطفل طول الوقت شايله ابنها ونفسها في نفسه. طبعا ده احسن كتير جدا جدا، الى جانب ان الاطفال الصغيرين يعني لا قدر الله، يعني احنا بنحاول نقلل الاصابه ليهم ونحاول نقلل عدد يعني ساعات الخروج لو الام حتى عامله او كل ده طبعا في حمايه كبيره جدا لطفلها انها تاخد تطعيم اول ما تولد او خلال ال 40 يوم الاولانيين او يعني في اقرب فرصه بعد الولاده. اكيد. طيب يعني اخيرا كده دكتوره اسماء برضو، علشان يعني انا سعيده باللقاء مع حضرتك، بس سريعا كده قبل ما اختم مع حضرتك، الوضع الحالي هل الناس تقلق ويبقى عندها التخوف الشديد ده؟ احنا لسه الاوميكرون بنحاول نفهم هو ايه، فهل يعني ده مبرر القلق والتخوف والرعب اللي الناس فيه؟ لا، احنا مش عايزين نقلق من اي حاجه، لانه مش اوميكرون بس، احنا كل يوم هيطلع عندنا او كل فتره هيطلع عندنا امراض جديده. مش معنى ان الكورونا ظهرت ان مش هيظهر جديد تاني، يعني ربنا طبعا ان شاء الله ما يقدر ما يجيب اي حاجه وحشه، بس الحقيقه احنا نقدر نتكلم فيه. تطوير القطاع الطبي، الجيش الابيض موجود في خدمه الجماهير المصريه. بالنسبه لمحافظه البحر الاحمر احنا موجودين، احنا لازم ما يبقاش عندنا هلع على اي حاجه نسمع عنها صحيح. او الميديا تقولها او الكلام ده خالص. صحيح. احنا نحاول ان كل واحد موجود في مكانه يخدم على قد ما يقدر، ده مش علشان خاطره بس، عشان خاطر مصر كلها. الجيش الابيض هنا في البحر الاحمر سعيد يعني انا حد من او فرد من الافراد، انا سعيده بوجودي معاكم، ويعني بقدم دعمي لجميع الاطباء في محافظه البحر الاحمر، وسعيده ان انا جات لي فرصه اسلم يعني او اوصل صوره منهم يا استاذه اسماء، يا دكتوره اسماء. بشكر حضرتك جدا وعلى المجهود كمان اللي حضرتك بتقومي بيه وكل الاطباء بيقوموا بيه. شكرا ليكي. شكرا جزيلا ليكي وشكرا جزيلا لجميعنا. شكرا لحضرتك الاستاذه الدكتوره اسماء يوسف، الامين العام لاطباء البحر الاحمر. شكرا لحضرتك على وجودك معانا. يعني
زي ما كنا بنتكلم كده، احنا الخوف والقلق اللي الناس فيه غير مبرر. احنا لسه بنقرا كل يوم اخبار جديده، وكان متوقع ان يكون في متحور اخر، وكنا برضو بنسمع ده عن الاخبار الخاصه بفيروس كورونا او تطور الفيروس. فنحاول بس احنا نلتزم بكل الاجراءات الاحترازيه وكل اللي نقدر عليه علشان نحمي نفسنا. انا بشكركم جدا على المتابعه، واستنونا ان شاء الله بكره في حلقه جديده والجيش الابيض.